السلام عليكم ومرحبا بكم معنا فيديو جديد على قناة سوسو جوبا. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. في هذا الفيديو غنشارك معكم الجديد عند ايوب البرنوصي في les nappes، شي حاجة هماويه من الطراز الرفيع بجوده ممتازة. كاينين طريزات اللي غزالين بزاف واللي تقدروا تناسقوهم مع اي حاجة غتلقاوها في المحل باش تاخذوا pack متكامل من السرابت، les nappes، الطيافر، السواني، اي حاجة الفوطات، اي حاجة غتلقاو فيها نفس الزواقه. المهم شي حاجة اللي غزاله بزاف بحال هاد cache-plateau اللي شفتو في الاول مع السريبتات ديالو، نفس الطريزه اللي كاينه في هاد la nappe مع السرابت ديالو حتى هو 8 ديال السريبتات اللي كيبقى لكم promotion 190 درهم. كيف ما كتشوفوا la nappe عامر بالطريزات، ماشي خاوي، شي حاجة كما قلت لكم ممتازة، داكشي متقون وهماوي تبارك الله. كاينين هاد السرابت اللي بوحديتهم بلا la nappe كيبقاو لكم 13 درهم الوحدة، بغيتو 8 بغيتو 12 داكشي على حساب العدد اللي بغيتو. وكما كتشوفوا الطرزه متقونه، داكشي كما قلت لكم بجوده ممتازة عند ايوب البرنوصي، راه غتلقاو غير المليح والاثمنه اللي في متناول الجميع. والزواقات راه كاينين لا تعد ولا تحصى، كاينين كاع الزواقات، كاينين بزاف ديال اللوينات، يعني كاين فاش غتعزلوا كل وحده ان شاء الله تلقى داكشي اللي غيتماشى ليها مع الفراش ديالها. وراه داكشي اللي بغيت، داكشي اللي بغيت، بغيتو شي وقفني كاع شي حاجة. كاين هاد الغطاء ديال البلاطو ديال ال cuir مع الهزة والحطه ديالو حتى هو بطريزات اللي غزالين كما قلت لكم. اللي بغات تاخذ شي pack كامل متكامل راه غتلقى كاع داكشي اللي غتبغي. كاين ديال الصينية حتى هو بالهزه والحطه ديالو والثمن ديالهم 49 درهم. فيه حتى هو بزاف ديال الالوان، بزاف ديال السواقات. كنحاول نشارك معكم غير شي حاجة وكنعتذر لانه كنلقى المحل فيه ال clients فما كنبغيش نباز الدراري، داكشي علاش كندير فيديو اللي تيكون قصير خفيف ظريف، تاخذوا فقط معلومات على الاثمنه وعلى بعض الزواقات. وان شاء الله ملي غتمشيو للمحل راه غتشوفوا كاع داكشي اللي كاين، راه الزواقات كاينين بزاف وداكشي زوين. يلا سير شوية نجي عندك اسامة، سير. شحال قلتي هذا؟ هذا 160 درهم، جوج بياسات 8 السرابت. السرابت ديالهم كي دايرين؟ فوق وتحت 8 السرابت. حتى هما شبكة ولا؟ دخلي شوفي الداخل. سرابت بحال هكا ياك؟ هكا جوج بياسات بحال هكا و8 السرابت. ها 160. عندك هذا 180 درهم بحال هكا، deux pièces و8 السرابت. هذا ال design. عندك هذا 150 درهم، deux pièces، ديما deux pièces. حتى هو بالسرابت. والسرابت. عندك هذا حتى هو 150، هذا 150 deux pièces وسرابت. التحتاني كيكون فيه متر و80 والفوقاني فيه متر و50. شوفوا هاد الزواقه جديدة واقيلا. هاد الزواقات الاخرين هادو اللي خارجين 150. كاين هذا 160 درهم. هذا شحال فيه؟ الزواقات الاخرين التحتاني 22، التحتاني فيه متر و80 والفوقاني فيه متر و50. وكاين ال coin ديالو، ال coin ديالو داير 60 درهم. بحال دابا هذا ال coin فيه 60 على 60، فيه 75 على 75 coin. la nappe ديالو هو اللي تيكون قد هكا. كتعزل اي زواقه في هذا الشيء هذا كنعطيك ال coin ديالو. كلهم عندهم les coins وعندهم حتى les cendriers. اي زواقه عندها ال cendrier ديالو. شحال الثمن ديالو؟ 20 درهم، 400 درهم. خطيرة باش 240 درهم هذاك الشيء. 500. 150 درهم خالي. فيه la nappe ديالو 180 درهم، وال cendrier 20 درهم، وال coin 60 درهم. هذه هنايا. هذاك 240 درهم، فيه deux pièces و 8 السرابت. كاين هاد ال voile اللي كتغطي به الصوينيه ولا البلاطو من بعد ما كتوجديهم بريريد مع الكويسات، كتغطيهم على بين ما يوصلوا الضياف ديالك. فيه حتى هو كاع الطريزات، كاع اللوينات مختلفين. كيبقى لكم promotion ب 59 درهم. وكاين حتى ال voile ديال الطبلة كيغطي لك الطبلة كاملة، حتى هو نفس الزواقات، وكان promotion ب 100 درهم. وكاين هاد الطيافر حتى همايا فيهم بزاف ديال الزواقات، بزاف ديال الشكيلات والالوان. كيبدا الثمن ديالهم ب 80 درهم من الصغير حتى الكبير. 80 درهم. 80 هادو درهم. الصغار. صغار 15 سنتيم. وهاد ال moyen. كاين هذا داير 140 درهم. الكبير. كاين هذا داير 170 درهم، وكاين الكبير قد هذا داير 200 درهم. كبير كاع بلغطه، كندوي عليهم بلغطه. كاين هادو ثلاثة ما فيهمش الغطا ب 350 درهم. كنحاول نشارك معكم الطريزات اللي كاينين، شي حاجة اللي غزاله هماويه. كما كنقول لكم راه اللي بغات تاخذ pack كامل غتلقاي داكشي اللي غتبغي، ابتداء من ال cendrier، ال coin، السترابت، la nappe، كاين هاد الطيافر، كاين كلشي. اي حاجة غتبغيها غتلقاي نفس الزواقه وغتاخدي كما قلت لك pack اللي كامل. هادي واعرة وسط الضياف كيتحطوا فيها المعالق والماس. بيبي بريستيج. شحال قلتي لي؟ 45 درهم. 45 درهم. كاين هاد الشكل بهاد ال design هذا اللي كيبان زوين بزاف مع هذاك النقيشات اللي فيه الوسط في ال doré، كديري فيه التمر، الفاكهة، اي حاجة بغيتي. كيبقى الثمن ديالو promotion 90 درهم. وفيه حتى هاد اللون هذا اللي في البيض اللي كيف ما كتشوفوا كيبان غزال تبارك الله. كاينين هاد الفراقات حتى هما بهاد الطريزات اللي كاينين في la nappe باش يجيكم داكشي مواتي. 3 ديال الفراقات بالوان مختلفة، كاين هذا اللي في ال doré مع الابيض، كاين هذا اللي في ال grenat، وكاين في الزرق، كاينين في لوينات اخرين، والثمن ديالو 190 درهم. كاين هاد الصندوق اللي ال design ديالو واعر بزاف بهاد النقيشات اللي عنده في ال doré، المنظر ديالو زوين، يقدر يجي هكا ديكور تحطيه في ال coin، تعطيه cadeau اولا تحطيه فيه les bijoux ديالك، تقدري يعني متعدد الاستعمالات. كيبقى الثمن ديالو 80 درهم. وفيه حتى هاد اللون هذا اللي في الشيبي، كاين في الخضر وكاين في الابيض. كما كتشوفوا اللوينات فيه زوينين بزاف عاطي المنظر. وكاين حتى الحجم الكبير هذا اللي كتشوفوه في اللون الابيض اللي كيبقى الثمن ديالو 110 دراهم. وكاينين هاد الفنايق اللي هماويين، شي حاجة اللي واعرة بزاف، تقليديين صنع فاس وعليهم الضمان. كيف ما كتشوفوا النقشه اللي فيهم خطيرة بزاف، شي حاجة اللي متقونه وبجوده عالية، يعني شي حاجة اللي واعرة. وكيبقاو لكم promotion 499 درهم، 3 ديال الاحجام، الصغير والمتوسط والكبير. كاينين هاد les sous-plats اللي فيهم زواقات مختلفين، غنحاول ان شاء الله نشاركهم معكم. واللوينات حتى هما مختلفين، اكثريتهم في ال doré وفي l'argenté. كيبقاو لكم الثمن اللي جد مناسب 13 درهم، كيعطيو هكا منظر زوين في الطبلة، كتحطهم تحت من الطبيصلات وفي نفس الوقت كيحافظوا لك على الطبيله ديالك. الدايرين ديالهم كما كنقولوا. اللون هذا في الشكل. صافي بلا ما نبقى نجبد. شكرا، الله يرحم. وهكذا كنكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو اللي كنتمنى انه ينال اعجابكم. غنبغي فقط نذكركم بان التوصيل كاين لجميع المدن، ولكن ابتداء من 3 البياسات. كنقول لكم الى اللقاء فيديو مقبل باذن الله، دمتم في امان الله وحفظه.